بصح علاش ما حبيتوش يقولوا لي يماك ومرتك محمد؟ ما حبيتش، حبيتش اي انسان دخله في المشكل نتاعي. علاش محمد؟ الانسان ماذا به مرته ويماه يدعموه ويساندوه، خفت على مشاعرهم؟ خفت ان الزوجة نتاعي كانت عندها مشاكل مشكل تاع الدار، خفتها تتخلى عليا، الدراري وين يروحوا؟ خفتها تتخلى عليك، الدراري المصير تاعهم. قاعد تشوف. تحبها محمد ده؟ حبها بزاف، كذبش عليك. الزوجة نتاعي بالموت نموت ولا حبها انايا بزاف بزاف. طيب محمد، هي كانت وقفت معك على ما صارحتهاش، على ما قلت لها، يعني اللي وقفت معك على هذا كامل راح تخليك على جال كي تعرف باللي cancer ماشي حاجة واحدة اخرى. الزوجة نتاعي المشاكل اللي عندها ما بغيتش نزيدها مشكل على مشكل. حبيت تزيد عليها. العائلة نتاعها عندها هي اب نتاعها ما اعتقهاش تاع بحبه حلوة. كش نهار طبطب عليها قال لها، قال بنتي بالك بنتي راه بردانه، بنتي راه داهية، بنتي كلات، بنتي شربت، بنتي لبست، ما كانش. انت الاب تاعها محمد. Justement. راح تدخل. انا اللي كنت نخمم زعما كنت مع هذا باللي يعني الاحلام اللي كانت تحكيهم لي وين نحققها لك بمشيئة الله، كاين الاقدار هذه هي. واش الحلم اللي تحب تحققه لها؟ هي ما كانتش طمعانه بزاف، طمعانه في دار نديروها، خاطر عندنا دار حنايا دايرينها بالترنيت، ساكن عيشه مكرمة، يعني هذا ما كان.